الماكلة ضروري كاينه. الجو حار حار، الجو تقريبا شي 30 degrés. الناس فايقين 12 دابا، فايق مع 12 7-Eleven الماركة اللي مشهورة كما شفتو. خونا مول عايشة مرتو دابا، صيفط مرتو كيبيع المانكا وداك الشيء. هما اللعيبات هادو بحال عندنا حنايا في المغرب. شو اللعيبة اللي واعرة عاوتاني زوينة، انهم فين ما مشيتي ضرورية بحال الجناب ديال الحائط. الماكلة كاينة، الماكلة. أود هيبي الدراري صغار يسمعونا. لكن حنا غنمشيو نطفيو بحال الشمس. خضورية عاوتاني، فين ما مشيتي خضورية وسط الشارع، يعني ماشي زعما كيعزلو. يلاه ندخلو نقصيو دابا ونعلمكم من بعد. اخويا توحشت انايا هادشي ديال الخبز، donc خلينا حاولنا ناخدو les spring rolls باش نرد شوية. قهروني بالروز اصاحبي، قهروني بالروز. هادشي هي هاد اللعيبة هادي بحال داكشي ديال المغرب. المهم جيت واحد اللعيبة في الماكلة ديالهم، ها انتم بحال دابا هادي عندها الصوص ديالها، هادي عندها الصوص ديالها، هادي البريوات ولا السمبوسه اللي كنقولوا ليها عندها ديالها، وهادي عاوتاني عندها الصوص ديالها. كل حاجة عندها الصوص ديالها، يعني ما يمكنش لك تخلط. كما كتشوفوا معنا هنايا هما بنادم فين كان البارح محيح، هما كاينين الحوانت بحال هكا ولكن ما كيوقفوش، كيخرجوا على برا، كيديروش بحال القريعه، كلشي خارج حتى من الطريق، باش الطريق مسرحه. شوف والو بامكانهم يخرجوا على برا، ولكن العقلية فهمتي، هما كيخدموا بعقلية كلشي. ها حوانت ناس داكشي ديال القريعه، ولكن الفرق شنو هو؟ هو انهم محترمين نفسهم، كلشي في ال trottoir، حطوا ال trottoir باش الطوموبيلات يتمشاو على خاطرهم. فهمتي هادي كانت من الحوايج اللي شفتها هاد النهار هذا، ونخليكم عاوتاني مع حوايج اخرى ان شاء الله. واللي قلت لكم عاوتاني ها هي اللعيبة ديال ضروري خونا هو نيت اللي كيكون راكب في الطاكسي، وعاوتاني les gardiens هادو، les gardiens ديال المطار واللعيبات كيكونوا معلقين ليهم الطريفة، راهي الطريفة. وعاوتاني اش كيقولوا له التصويره ديالهم ديال خوتنا اللي كاينين. اما بنادم كلشي كاين الدور، بلاد زوينة، ولكن كاين اللي بغى يطلع عاوتاني يمشي لبلاصه اخرى، حيت دابا هادي بانكوك. يلا نعلمكم بالجديد عاوتاني، نشوفو فين غنمشيو دابا، نعلمكم غنمشيو لواحد البلاصة زوينة. Peace. واحد الحوايج عاوتاني اللي تعلمناهم دابا في اللغة ديالهم. What does it mean؟ ماء، الماء، الماء. My horse. ما it's العود. ما it's dog. وما it's dog هي الكلب. Okay. وما ثالثة؟ ما come. ما it's come. Donc الا بغيتي تعيط شي واحد تقدر تقول له ما الكلب. Dog come. So if you wanna mama, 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 what are you gonna say? Dog horse or what? No. What? We just say like ma, ma, ma. We don't call ma. Ma is already there. So we just say come, ma. Come, come. Okay, but if he understand it, okay, as dog, dog, dog. But normally we name dog. How you name it? Or you just like, how to say it? You just use your voice. And how about the horse? Ma. Ma. So Ma if is I horse. wanna call someone, I say Ma, Ma, Ma. Is he gonna Actually- come or he's gonna think I'm calling the horse? Yeah. والله horse. جاب بزاف. Ma, ma, ma. اذا هذه كانت معكم حلقة تحفيظية للغة التايلاندية، اللي بغى يحفظها بلا ما يحاول، لأن كلمة واحدة ولا حرف واحد كتعني بزاف ديال الكلمات. ما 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 هادو ثلاثة الكلمات هادو مبدلين. نخليكم مع كلام اخرين عاوتاني، وكانت معاكم who are you? Huh? Who are you? Present yourself. Vichitra. Vichitra from Thailand. Yes. Peace. From Bangkok, Thailand. Peace. إذا احنا جينا للسيامو، سيامو باراغون، نمشيو نشوفو مدام تيسو، مدام تيسو. يلا see you there. إذا وكما وعدتكم نحن ذاهبون إلى الطابق السادس، وهو المكان الذي توجد فيها مدام تيشو. المدام تيشو هذا الفندق. كنت غنطيح. Be careful. I want you to. زقلتها عاوتاني. باغاني نطيح بريقلة. ها هو. كما تشاهدون لنذهب إلى مدام تيشو. نراكم هناك. سيام باراغون، سيام سنتر، سيام سنتر. شي شحال زوينة دوي. بس سهلة باش تقول التايلاندية. نو بيتاها يلا المهم السلام عليكم. Biggest. อันนี้ก็จะขายดีเพราะมันจะถูกกว่าลูกค้าไปซื้อแยก ถ้าซื้อแยกซีไนท์อย่างเดียวอะต่างชาติจะอยู่ที่ 990 บาท มาดามชุดโซ่ปกติ 990 ซื้อตรงนี้มีโปรโมชั่นเหลือ 690 บาท มันจะอยู่ที่ 1,680 บาท แต่ถ้ารับเป็นคอมโบไปเลยจะอยู่ที่ 1,485 ค่ะ อันนี้คือ2คนแล้วใช่ไหมคะ أنا دابا كنتفاهموا مع بريتني سبيرز. عشية عشية. اوكي ماشي في ذاك المول اللي مشينا له، لقيناها في مول اخر، المول اللي حداها داكشي عالم هنايا، داكشي نقي والله نقي بزاف. غندوزو دابا للمول الاخر. ها غندوزو دابا للمول الاخر نشوفو القضيه كي دايره. ها مالي الماكله كلشي اللي بغيتيها كاينه تما، فيما مشيتي كتلقى دخلات كركوت. ها هي هادي شي ممثلة هادي ولا مغنية ولا شكون هي هادي؟ ايه. Who is this one? Blah, blah, blah. It's okay. It's okay.